واش راكم؟ J'espère راكم كامل bien. انا الحمد لله يا ربي. اليوم تلاقينا في vlog جديد. الحال راهو اليوم شباب. Généralement كي تكون سخانه، plutôt كي تكون الشمس يكون بزاف البرد، mais اليوم الحمد لله، اليوم راهي غير moins 5 degrés، تسمى ماشي حاجه. البارح كانت moins 16 اذا مانيش غلط، كانت moins 16. هي الحاجة اللي déranger بزاف الريح، الريح يجي بارد. لا علينا، اليوم حبيت نجوز معاكم نهاري. راني رايح لواحد ال magasin نشوف واش جاب عفايس تاع رمضان et tout. هاد ال magasin يبيع حلال و la communauté، الجالية المسلمة يروحوا بزاف يشروا عنده. شوفوا شميسه ما شاء الله. لا علينا، دوكا حنا نروح نحكم ال bus parce que ال bus خير من المترو، ماشي بعيد بزاف. دوك نروح ونشوفوا كيف كيف هكذا. خوتي لي كي جيت راح ندير فيديو، كي جيت راح نفيلمي، راهم يذبحوا هذوك حاشاكم الكلاب من اللور، parce que كاين هنا les parcs تاع حاشاكم الكلاب يحطوهم لتما كيلعبوا شويه. لا علينا l'équipe، ما على باليش اذا remarquيتو اليوم ما درتش microphone parce que او صاري لي problème microphone و découvrيتو كي شفت les commentaires تاعكم. علاش كاين اللي يسمعوا كيتما، كاين اللي يديروا كيتمان ويسمعوا جهة برك. ما على باليش c'est quoi le problème، ان شاء الله نقدر régler. Alors كيف اليوم ما درتش ميكروفون والريح راهو الريح، mais كي يكون الريح تسمى ça va pas. لا علينا l'équipe، شوفوا الفيديو حتى الاخر. اتهلاو في وليد بلادكم، un petit j'aime، un petit commentaire كيما العوايد، partagez la vidéo. اذا ماكش m'abonné نقول لك خويا العزيز مرحبا بك، كيما يقول لك وش تكون، مرحبا بك في القناة تاعي. جزيري، مغربي، تونسي، رانا كامل خاوة، رانا كامل مسلمين، كلنا بشر وربنا واحد. خلاص كيفي، مرحبا بكم خوتي، وما تنساش الدعم خوك. ودوكا راني نشوف فيه en face ال magasin، راني لحقت ليه هاد ال magasin. علاش جيت حبيت ندير اليوم la vidéo؟ كنت قادر نديرها في ال week-end. ال week-end الغاشي، الغاشي بزاف. دوكا و je suis sûr باللي كان راح يكون الغاشي. رمضان ما نحكوش. Alors كيف انا je préfère نجي كي ما يكونش الغاشي. على كل حال ما عنديش بزاف عفايس راح نشريهم، راح نوريكم كثرتها les prix وشنو هو ال magasin، وخاصة الناس اللي يجوا جدد لهنايا. و c'est ça علاش هاد ال magasin تاني، parce que يبيع حلال. حنا bien sûr كي نجو جدد لهنا واش نحوسو؟ نحوسو وين يبيعوا حلال. Alors راني هضرت بزاف خاوتي، كملوا. دوكا راح ندور ونوري لكم ال magasin. راني نمشي في ال parking كيما راكم تشوفوا. كاين هذا تاني ماكسي مليح، mais هذا ما يبيعش حلال. ماكسي هذا تلقاو بعفايس بزاف رخاص، كاش نهار ندخلوا ليه كيف كيف. Mais ها هو ال magasin اللي يبيع حلال واسمه marché اطلس كيما راكم تشوفوا فيه. دوكا ندخلوا كيف كيف. هكذاك وكاين شوية الغاشي، mais bon راح نشوفوا. كيما راكم تشوفوا التمر راهو يدير 1 دولار 49. هذا ال maïs، ال maïs يدير 4 دولار. هذا الطرشي يدير 3 دولار. هذا البسباس يدير 5 دولار. وهادو هما les prix تاع الخضرة هيتو. عندهم كلش، تحس روحك في ال marché تاع البلاد، صدقوني غير تحس روحك في ال marché تاع البلاد. ليك خاوتي هذه القلعة ما نمسوش. على كل حال القلعة هذه تاع البلاد comparé هذه ثاني قلعه، mais هاي القلعة تاع البلاد ليك شحال دير. هاو ال prix اذا مانيش غلط، oui باذنجان شوفوا لل livre ماشي الكيلو، تسمى قولوا نص الطلع ال livre ما على باليش شحال. هادو هما les prix. ها طوماطي شوفوا ما شاء الله، طوماطي شحال شابه، راهي دير 1 دولار 49 livre. هذا البصل اللي يكون البصل هذا ال sachet كامل يدير 1.99، قولوا 2 دولار. ليك البصل هذا كامل يدير 2 دولار. وهنا عندهم كلش الفاكهة، عندهم vraiment de tout كيما راكم تشوفوا. بطاطا هاي اللي هنا sachet تاع بطاطا يدير 5 دولار، من داك يكون moins cher. كيما ها par exemple لهنايا هذه بطاطا البيضاء دير 4 دولار، 3.99 sachet. ولا هنا finalement دايرين promotion. شوفوا هاد ال sachet كامل تاع البصل، mais هذا البصل الصغير كامل يدير 3 دولار spécial. كي تشوفوا spécial تسمى راهم دايرين promotion، راهو يدير 3 دولار، 3، 2.99، sachet كبير. هنا تاني هاد البطاطا مدايرين لها promotion. شوفوا بطاطا، الله يبارك، sachet خوجا، sachet يدير 3.99، 4 دولار le sac. هنايا طعام ليك عمر بن عمر، l'équipe عمر بن عمر. شوفوا طعام تاع البلاد. اصبروا نشوفوا ال prix، ال prix، ال prix، ال prix. ماهوش دايرين ال prix، mais apparemment non، هذا 4 دولار، 4.99، 5 دولار. mais عمر بن عمر ما لقيتش ال prix تاعو. عندهم les pâtes. ليك les pâtes، هادي الاخر دير 2 دولار. les pâtes مقارونها 2 دولار. هنا عندكم les épices، قلت لكم عنده de tout. هنا les épices كيما هذا، ما على باليش وشنو هذا. هادو هما les épices، بهارات. انا خاطيني les épices، mais هادو هما les épices، تسمى كاين اللي ما نعرفهمش. هنايا عندهم ال pâtes et tout. هذه هي ماركة ذبيحة، c'est une marque canadienne، يخدموا حالات بزاف ملاح. هادو هما الذبيحة كامل حلال، راكم تشوفوا les signes تاع حلال. par exemple هذا تاع مرقز، mais je pense تاع ال poulet. هذا كامل يدير 8 دولار. ديك هنايا les tranches، هذا يدير 2.49، هذا مقطع ديال. هذا سلامي حالة، salami de veau، bœuf plutôt. شحال يدير؟ يدير 7 دولار. و concernant اللحم، كيما قلت لكم كلش حلال. الحاجة المليحه في هذا ال magasin ماشي كيما les autres magasins تروح تشري direct واجد. هذا عندك boucher، la boucherie directe لهنايا، تخير لحم غنمي بقري اللي جات الجات، تخير انت واش تحب، تقول له يقطع لك، يوزن لك وتدي، ومن بعد تخلص في la caisse. هذه هي الحاجة اللي مليحة ها. هنا ال thon، thon يدير 6 دولار. هذه كامل c'est انا pour moi meilleur thon، ال thon تاع البلاد هذا يدير 6 دولار، فيه 3، 6 دولار. sinon عندهم هادو، ما عندهم هادي 1.99. شغل عندهم كامل les sortes تاع ال thon. كيما هدايا زيتون الكحل، mais هذا en conserve يدير 5 دولار. هاد الزيتون تاع البلاد، مكتوب بلاد، ما على باليش اذا هذا، parce que عنده les produits تاع الجزائر، عنده تاع المروك، و je pense même تاع تونس، عنده un peu de tout هذا ال magasin. هذا يدير 4 دولار. او الزيتون على كل كامل اللي صار. خاوتي، شكون يشفالو هذايا؟ meilleur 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 gaufrette بيمو، يدير 1 دولار 49. ليك معجون تاع الجزائر 2 دولار 49. مقاوز عندهم كامل les sortes. يا ماكسون، ظاهر ماكسون 1 دولار 99، قول 2 دولار ماكسون. عندهم فايس تاع الجزائر، الله ça fait plaisir. هذا ماروخا كاطو، هذا c'est la première fois نشوفو، ما على باليش. انا نعرف ماروخا شيكولا، mais apparemment بنين. هذا يدير 4 دولار. طونغو، الله ça fait plaisir. خاوتي، شوفوا عندهم كامل، كيما قلت لكم عندهم كلش، عندهم de tout، كامل les sortes تاع المعجون. كي تشوفوا هكذايا بال jaune تسمى spécial. كان هذايا كان يدير 3، هذايا كان يدير، هاد المعجون كان يدير تاع ال fraise كان يدير 3.49، ردوه 2.49، تسمى نحاولوا 1 دولار. تلقاو من داك عفايس ملاح. خوتي، meilleur مع عسل هذا اورورا، انا pour moi c'est le best meilleur. مزهر تاع البلاد، ها ليك مزهر تاع البلاد ب drapeau تاع الجزائر، mais ما على باليش le prix تاعو وين راه. اصبروا نحوسو على le prix حنايا، mais كاين المزهر تاع الجزائر، دوك نلقاو le prix. هنايا زيت زيتون، زيت زيتون حرة هنايا ماشي مدغولة. par exemple نشوفو exemple واحد برك، هذايا ديال 7.99، قولو 8 دولار. كيقول لك زيت زيتون ماشي، هادي زيت زيتون تاع الجزائر. ليك produit algérien يدير 15 دولار زيت زيتون هذه. وهذه راهي spéciale، كانت دير 14 99، راهي 11 99، قولوا 12 دولار au lieu 15 دولار، نحاولها 3 دولار. Sinon لهنا عندهم السميد، عندهم الفول، اللوبيا، عندهم كلش. و les prix انتيك، شغل ماشي غاليين وماشي رخاص، انتيك les prix، شغل حاجة مليحة كي تشوف les produits algériens لهنايا، produits تاع البلاد، شغل تحس بهذيك حنين الى الوطن. هنا الزيت سونغو اللي يعيطوا في البلاد زيت سانغو. لا علينا، عندهم même les produits، شغل produits تاع الغسيل، dentifrice et cetera. السكر، هاو السكر، السكر يدير 4 دولار عندهم تاع 2 كيلو. Sinon الزيت لهنايا نشوفو بركة، هادي دير 7 دولار تاع قريب لتر. خوتي، flan نوارة تاع البلاد، هادي typiquement algérien، ليك 1 دولار. عندهم كامل les saveurs بليتو ليك. Vive نوارة، ما كاش كيما نوارة. Sinon هنايا عندهم ماء ورد والاخر، عندهم كلش، عندهم la vanille، produits تاع الحلوة تاني عندهم. هادي شي شنو هادي؟ Je sais pas c'est quoi. المهم هادو les produits تاع الغسيل. خاوتي، عم بالكم قلت لكم هنا ال week-end ما كاش كيفاش تجي parce que كاين بزاف الغاشي، و même اليوم جيت الصباح على 10 تاع الصباح وكاين الغاشي. هذا ال magasin يشفالو بكري كان البقال ولا اطلس، mais كي انا جيت ليه وفتح ولا اطلس، شغل كان ما كانش هكذا. دوكا rénova كبير، قد ما راني ندور شغل تبحرت، mais راني نسيي نوري لكم واش نقدر، كيما يقول لك rangée par rangée، mais نوري لكم شغل باش تكون عندكم نظره. ليك هذا ماروخه، ماروخه، ماروخه ثاني كاطو تاع البلاد. هذا jamais كليتو ماروخه، mais ما على باليش علاش ما داروش ال prix تاعو. Bon، je sais pas. هذه la crème fraîche راكم تشوفوا فيها. الحليب، هذا الحليب، الحليب par exemple راهو شوية غالي. الحليب هذا تاع لتر راهو يدير 3 20. انا pour moi شوية غالي الحليب عندهم. C'est pas la première fois الحليب ça vaut pas la peine تشروه من عندهم، غالي. كيما هذايا مليح، يوغو، ويوغو هذا حاله parce que لازم تفيريفي، وكاين ياورت ماشي حاله. لا دير 7 قولوا 8 دولار. هذا لابال، ايه لابال تاع البلاد. لابال وراه ال prix يا ناس، دير 5 دولار لابال، لابال دير ايه sole، ليك sole. Sinon هادو هما les jus. راني نحوس على رويبه ما لقيتش. Apparemment كاين رويبه، والله غير كاين رويبه يا حبيبي، خصت غير Candia Choco. رويبه انا ماشي هذا ال préféré تاعي رويبه، mais راح نشوفوا les prix. كاين عفايس ماهمش دايرين لهم les prix، هادي ça me dépasse، ما على باليش علاش. انا الرويبه ال préféré تاعي هذا، mais ما فهمتش علاش ماهمش دايرين لهم ال prix، ما فهمتش. لا علينا، هادو ما كامل les jus على كل نوع. انا ما نحبش، ما نكذبش عليكم، كنت نحب بزاف les jus تاع الجزائر، mais نهار ديكوفريت les jus تاع لهنا، هذا واحد منهم، la marque Oasis. نهار ديكوفريت les jus تاع هنا كرهت les jus تاع الجزائر. نقول لكم علاش، نعطيكم سبب. لقيت باللي تاع الجزائر فيهم بزاف السكر، بزاف sucré، تاع لهنا ما يديروا لهمش السكر. هذا افري، افري مليح تاني، يدير 2.99، قولوا 3 دولار. حمود، bah oui حمود، خويا العزيز حمود نقاوز. دوكا راح نشوفوا ال prix تاع البيض. البيض راهو يدير 5 دولار. البيض راهو غالي عندهم parce que تلقاوه moins cher ailleurs، لازم تحوسوا في les circulaires. كاين application بعد نمدها لكم ان شاء الله، في les circulaires تلقاو moins cher. Mais انا البيض شتو هذا 5 دولار، هذا نقدر نجيبو 3 دولار ailleurs. الرشته تاع البلاد، الرشته راهي 9 دولار. هاي الرشته. Sinon عندهم ثاني les produits congelés. لهنايا عندهم بزاف عفايس congelés تاع كيما des frites congelées، بيتزا congelée، عندهم les crèmes glacées، اندومي، عندهم اندومي او تمر. J'espère نلقاو ال prix تاعو. هذا تمر، هادي كامل دقلة نوت زي تاع الجزائر. هذه دقلة نور دير 10 dollars. Sinon انا مانيش رايح الفوقه كامل، عندهم même grillade تما. هذه داروها dernièrement، ما على باليش وقتاش parce que ça fait longtemps ما جيتش كي رينوفاوه. عندهم même restaurant تاكلوا الفوقه، تدي تاكل، تدي لوخ la commande تاعك وتطلع تاكل الفوقه. Sinon عندهم de tout كيما راكم تشوفوا. Mayonnaise، mayonnaise يدير 4.49، قولوا presque 5 dollars. عندهم هنا la boulangerie، plutôt la boulangerie مليح هنا، pâtisserie. عندهم croissants، les gâteaux traditionnels، عندهم كلش vraiment، عندهم de tout هنا. Les gâteaux modernes، هذا ال pâtisserie. ومن هي كما راكم تشوفوا boulangerie، عندهم الخبز. تدخلوا تجوا لهنايا تخيروا الخبز تاعكم وحدكم، ترفدوا 6 ب 2.50، même pas 3 dollars 6. تخيرت تدي بهذيك واسمو الاخر، هذه ترفد بها وتحط في الاخر ديالك. ليك الريحة اللي راهي تضرب يا خوتي، تقول راني في boulangerie تاع الجزائر. Sinon هنايا عندهم poisson، اسمه les poissons، fruits de mer، crevettes et tout، فريشكا، حاجة فريشكا. هذا الزيت راهو moins cher اليوم، سيدار شحال فيه؟ 3 لترات راهو يدير 9 dollars. Thon هادو مع فايس شغل اللي يحطوهم على ال tir، اللي يحطوهم على ال tir تسمى راهم moins cher باش ياتيريو الناس اللي تشري. كيما هذه شكاره تاع سميد كامل راهي دير مع باليش شحال فيها، فيها 5 كيلو، راهي دير 16 dollars، 15.99. انا هذه هي الحاجة اللي تقلقني خاوتي. درت لكم pas mal le tour لهنا في هذا le magasin. عباكم الحاجة اللي تقلقني، par exemple كاين الزيت لهنايا، هاد القلعة تاع الجزائر، زيت زيتون راه يدير 11.99، 11.99. علاش ما ديروهاش شغل ينحوا هذيك 99 يديروها 12 dollars؟ ما فهمتش علاش كامل les prix، واش من système ما على باليش، ايه système تاع. المهم mais والله ما فهمت، صدقوني والله ما فهمت شغل علاش 11.99، 10.99، اقفلها direct chiffre. Mais bon هنايا ما وريتلكم شوية à peu près، راح نوريكم à peu près هنا الفاكهة parce que درت le tour en général. دوك نوريكم شوية فاكهة لهنا. ليك ماشي تقول راك داخل ال marché تاع الجزائر خاوتي. ليك هذا وشنو؟ ما على باليش، واقع السفنج ولا. Bon هذا les prunes rouges راهو يدير 3.99 mais لل livre ماشي الكيلو. هذه تشينا، تشينا دير 2.99 malgré tout تقلقني، ردها 3 ما على باليش علاه. 0.99 الكيوي ردها 1 دولار، ما على باليش علاه. Mais bon هذه عندهم même الهندي خاوتي، شوفوا الهندي، الهندي يدير 4.99، تقدر تقول 4 دولار. جاو حبسوني تاعنا من البلاد اللي يخدموا هنا. ربي يعاونكم وربي يعينكم وربي يوفق كل واحد، كما يقول لك اللي راهو sérieux في حياته جا لهنا جديد. ربي يوفقكم كامل ان شاء الله. خالتي لقيته يخدم لهنا في légumes، في خويا حبسني يهضر معايا. Mandarine، mandarine ما نقدرش ندور parce que كاين بزاف ناس، mais دوك ندور لكم نوريكم شحال الفرق. ليه مندارين فريشكا راهي دير 1.99 لل livre. شوف مندارين تاعهم fort. Des ananas راهي 1.69 chaque، تسمى الحبه. وخوتي عندهم، انا شريت ال cadre تاعي تاع الله شريته منها. عندهم même عفايس تاع رمضان، عفايس تاع الماء et tout. شوفوا عندهم les services، عندهم les parfums تاع العرب. شوف عندهم مصاحف، هم les parfums، les parfums تاع العرب هم اللي هنا كامل. انا البارفان اللي يعجبني بزاف وراه مازال ماهوش عندي. و bon هذا شريته من عندهم، هذا بزاف قوة، عود اسود. Mais ماشي هذا، واحد البارفان يعني نحوس ايوه non هذا هو، هذا خالتي بزاف قوة، يدير 60 دولار، بديع العود. عندهم مصاحف، عندهم ليكم les habits de prière، كي يقولوا habits de prière، طاقم الصلاة. راهم les cadres مازال زاد جاب احسن واحسن parce que انا الكادر اللي جبتو بالعرض، جبتو بالعرض الكادر. عندهم ليكم ما شاء الله، هادو ما ثاني شابين هادو les cadres. انا نحب، ما نكذبش عليكم، نحب tout ce qui est عفايس تاع الدار وعفايس شغل اللي يبين باللي كيما يقول لك la touche تاع الجزائر، تقاليد، عفايس تاع القران. انا j'aime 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 j'aime، commentaire، partage. ربي يوفقنا ان شاء الله خوتي، وربي يثبتنا على الدين والطاعه. عندهم même لهنا عفايس تاع الفخار، طاجين. ما غنشوف طاجين parce que العجوز يما تسمعني، قلت العجوز دير لي حاله، قالت لي طاجين هذا. انا نحب واحد simple، ما نحبش هذاك اللي فيه الزخرافه والبريد كيما هذاك. mais ما هذا يدير 50 دولار. اي طاجين راه شوية غالي. خوتي، انا راح نغلق ال vlog. ما عليا نقول لكم غير تهلاو في روحكم، ان شاء الله نتلاقاو vlog واحد اخر. j'espère عجبتكم هاد l'expérience، j'espère ديتو نظرة على هذا الاطلس وعجبكم واش يبيعوا عنده. ما وريت لكمش article par article، وريت لكم en général واش عنده، شغل grosso modo. كما قلت لكم، j'espère عجبتكم l'expérience اللي عشتوها معايا، وان شاء الله نتلاقاو في vlog واحد اخر عن قريب. ونقول لكم تهلاو في روحكم، وما تنساش t'abonner في la chaîne اذا ماكش m'abonné، خلي un petit j'aime، commentaire، partager la vidéo اذا عجبتك bien sûr، وت activer surtout les notifications، parce que عييت في شغل كل ما ندير فيديو لازم ندير في انستغرام ونقول لهم راني درت فيديو جديده. activer les notifications باش هكذا كي ندير فيديو تلحقك direct وانت تكون الاول اللي شتا. هضرت بزاف. خاوتي، تهلاو لي بزاف في روحكم. السلام عليكم، نحبكم بزاف وتهلاو في روحكم.